راني شاده. يا البنات، يا البنات، راني تندور وتندوركم معايا شوية في المدينه، بلاد راجلي في القيروان. شبيه محمد؟ ها شبيه؟ يا البنات، يا البنات، دوروا معايا شوية. الدنيا فاش تتبرد كاع الناس تخرج الدور تعشى برا. يا وليدي شنو تاخذ ماما؟ ركز عليه محمد، راه الجري بتاعو. لا هنا ثم شيء. صح. ملي تكون الدنيا سخونة تيكونوا الناس كلهم مخشيين في ديورهم، وفاش تبرد الدنيا الناس تخرج. اما زوينة في الحقيقة المدينة ديال راجلي زوينة. يا جماعة تتخرجي تفوجي. يجي هنا ماما، يجي. تخرجي تتفوجي شوية، تدوري، تتبعدي شوية من الحيوط ديال الدار. الواحد ما عنده فين يمشي ولا فين يجي، يخرج شوية يبدل الجو. واش غنديروا البنات؟ الله يعمر ربي يسهل كل ما هو في الغربة، يعمر ربي يسهل له ان شاء الله، يدخل لبلادو ويشوف الوالدين ويشوف الحباب ويشوف العائلة ان شاء الله. الله يعمر ربي يسهل. خمس منه. هي قريبه لينا، ما بعيداش بزاف. اللي بغى يشد الطاكسي دغيا دغيا يوصل، واللي بغى يمشي على رجليه بالنسبة لينا حنا قريبه لينا، ما بعيداش. تقريبا نقولوا شي نص ساعة هكاك الا مشيتي برجليك، ولا كنتي في الطاكسي راه شي 5 دقائق ولا 10 هكاك دغيا. هي واخا تتعمر ما تتعمرش بزاف، تتعمرش بزاف. كاين اللي ما تيخرج حتى كاع تيتعشى عاد تيخرج، يعني كل واحد حنا خرجنا شوية بكري نسرحوا رجلينا وندورو. واش غيدير الواحد؟ اكثرية الناس تدي وليداتها المانيج، بلاصة فين تيلعبوا الدراري الصغار. حنا الولد ما تيبغيش بزاف يلعب في هذوك الالعاب، تيبغي الدوران ويفضل يركب على الموتور، يفضل يركب مع الموتور مع باه ويدور. الا شاف الموتور ما يمشي لك لا البلاصة ديال الالعاب لا والو، هو عنده داك الموتور حسن، الموتور ديال الصح كيدور من بلاصة لبلاصه. ايوا دابا راه ما جينا فيه، دابا خاسر هو عند المعلم. هاي نمشي معاكم، هاني نمشي معاكم، يمشيو معاكم حتى في الجمل. طيب شافوا؟ باي باي. هاني كل بلاصة يا البنات تندور فيها تدوروا معايا. هذه هي القيروان، المدينة ديالهم، هما تيقولوا البلاد. هي في الحقيقة الحمد لله ما لقيناهاش عامرة بزاف. ردوا البال، رد. طاكسي طاكسي، قال لك ها هي الطاكسي. اللي حاب يركب. كاين عندهم هنا الفخار. عبد الكريم كما العادة يا البنات، بوه ماشي وهو بجنبه، هذه لا شد بلاصتو ولا يمشي هكا وهكا. بعض المرات تيطير له الفريخ، تيهرب من البلاصة فين تيمشي. هذا هو عبد الكريم، هذا هو عبد الكريم البنات، هو اللي تيحكم، هو اللي مسيطر على الدنيا كاملة. هو اللي تيحكم البلاصة فين يبغي يمشي يمشي. والله يهديهم، الله يرحم ربي يهديهم ويحفظهم، ويحفظ جميع الوليدات المسلمين، ويحفظ وليداتكم الاخوات والاخوان وكل شيء. وتنشكر الناس بزاف اللي متبعيني وغاطين من وقتهم، الله يحفظكم ويسر امركم. جاتك ماما عزيزه، جيتي بجنبي، الله يرضي عليك. ها تبع باك، تبع باك باش يشيلك الكره، تبع باك، تبع باك باش يشيلك الكره. جاي لاصق فيا انا، شافني دايرة الصاك قال راه ماما غادي راه ماما راه غادي تشري لي اللي بغيت. شنو ولدي؟ غنهزك. ايه انا نهزك. نمشيو جمل، نمشيو جمل، نمشيو جمل. الله يستر امركم الاخوات، يحفظ لكم وليداتكم وما عز عليكم، واللي حيين والديه الله يعمر ربي يحفظهم، واللي ميتين الله يرحمهم ويوسع عليهم. ايوا والله يعمر ربي يوفق الاخوان، يوفق الاخوان والاخوات، كل ما هو اللي يدير القناة ديالو الله يعمر ربي يسهل ليه ويحقق ليه كل ما تيتمنى. غير خدموا على قنواتكم، ديروا فيديوهات، لوحوا الفيديوهات، وشي يدخل عند شي، واللي واصل في القناة ديالو شي داعم شي، باش كلشي يوصل. والخير الا بغيناه لروسنا وبغيناه لغيرنا ربي تيعاوننا. الخير نبغيوه لروسنا ونبغيوه للناس معانا، واللي تيعرف شي حاجة يفيد الاخر باي معلومة، باي معلومة تيعرف يفيد واحد يفيد الاخر. والحمد لله يا ربي. الصراحة كل ما نسولوا على الحاجة تلقاو الناس واقفين معانا. الله يحفظ لنا اختي خديجة ويشفيها ويعافيها ويحفظ وليدها ويخلي لها زمانها ويسر لها امورها ويحفظ جميع الاخوات. يعني الا بديت نسمي غادي لابد غادي نذكر شي وحده وننسى شي وحده. كلشي ادمينات، الاخوات، الاخوان، كلشي، كل ما هو تنعرفو حتى اللي ما تنعرفو. الله يرحم ربي يسهل لكم ويسر لكم اموركم كاملين. يعني الا بديت تنسمي غادي تقولوا هذه سمات وهذه ما سماتش. هاني جالسة يا البنات، فين ما نتحرك تتحركوا معايا، تنخليكم تشوفوا معايا. طيب نشدو طاكسي. نمشيو وقفوا طاكسي باش صافي. الله يجعل البركه. درنا شويه، كلينا وشربنا، الحمد لله. هو عبد الكريم كيبغي الهزان. السلام عليكم. السلام. حنا دابا نروحو للدار.